مواجهة عادية في البطولة، لأنها 90 دقيقة صنعت أرقام لافتة في تاريخ الفريقين. ربح CSS في بن جنات أنهى سلسلة اللا هزيمة للاتحاد كمضيف بعد عام و40 يوم. آخر خسارة ترجع ل 26 جانفي 2025 ضد المكشخة 2-0، وتوقف سلسلة 16 ماتش دون هزيمة أمام جمهور. ثلاثة نقاط اللي رجعوا بهم زملاء المثلوثي لصفاقس جات بعد غياب دام 7 سنوات و5 أشهر. آخر فوز لفريق عاصمة الجنوب كضيف يعود ل8 أكتوبر. تجي من الجهة المقابلة، موتيابا يخرج بالوافي والميلادي ممتاز يتصدر. كل مدرب يلعب ورقة هجومية إضافية، العمري مكان القنوني وقبولي مكان بالوافي في CSS. وفي أول لمس للكرة، قبولي في انطلاق العملية لموتيابا، لبن علي مهد، للدربالي، التصويب، ومرة أخرى الميلادي بامتياز يتدخل. الاتحاد يرجع للهجوم وشنيبة يوزع، فخر الدين بن يوسف في القائم الثاني، ماهد، المثلوثي رجع الكرة، دياني، ماهد للعمري، تصويبة ولا أروع، كورته في الشباك. لكن بونتو جديد ملغى في شوط الأهداف الملغى بالعودة للفار بوجود تسلل ومخالفة من ياسين الدريدي. 4 دقائق قبل النهاية، ال CSS يضغط، الطرابلسي يصوب، الحلاوي يتصدى، العملية تتواصل. الطرابلسي يحاول يخرج الدربالي، معاكسة من رائد الشيخاوي بعد ضغط بن علي، يعمل تمريرة عكسية ليقبولي وجه لوجه، يغلط الحارس الحلاوي. الهدف الأول في المباراة، الثاني للنيجيري في 17 مقابلة لعبها، و127 لل CSS ضد l'USMO في 104 لقاء. الوقت البديل 8 دقائق، 90 زائد 2، اللعب يتوقف بعد احتجاج جماهير الاتحاد، ورغم محاولات استئناف اللعب فإنه الحكم يوقف المباراة مع دقيقة 123. ثلاثة نقاط مهمة لل CSS اللي يعزز تمركزه في المرتبة الثالثة ويخلي حظوظه قائمة من أجل البطولة. تعرفنا كيفاش نجاريو المباراة نتاعنا. Première mi-temps عملنا des occasions، عملنا volume de jeu باهي، on a raté beaucoup d'occasions première mi-temps، اما قعدنا bloc solidaire كلنا مع بعضنا. Deuxième mi-temps جات ال réussite، ماركينا بوتنو، عرفنا كيفاش ناخذوا les 3 points نتاعنا. الحمد لله، ان شاء الله هذا من اهم les 3 points في ال saison مع un concurrent direct يبدا وراك وانت تخمم في البوديوم وعندك un objectif تحب توصل له. Victoire méritée وساقينا على القاعه، مازلنا نخدموا، جاتنا trêve قصيره تو وبعد عندنا match coupe وبعد نرجع ال championnat. ان شاء الله ربي معنا وربي يوفقنا ان شاء الله. يعني toujours dans l'objectif، قاعدين نتحسنوا. 11 مباراة الأخيرة معناتها تسعة فوز، تعادل وهزيمة، والتعادل والهزيمة بصراحة ما كناش نستحقوهم، كنا نجموا ناخذوا أكثر نقاط، لكن toujours pieds sur terre. كل مباراة بالنسبة لنا احنا، هذا كلام قلناه حتى من قبل وحكينا فيه مع اللاعبين، هي مباراة كأس، مباراة نهائي، ناخذوا chaque match à part وإن شاء الله نوصلوا les objectifs نتاعنا في آخر الموسم إن شاء الله. في المقابل، الاتحاد للمباراة الثانية يسجل والفار يلغي الهدف، تخليه 180 دقيقة دون تهديف. علموني انه حط كوية في الشبكة واربح، نحطه في الكوية في الشبكة، سواء لنا سواء بنزرت، ما نعرفوش كيف ال faute، ما ثماش، ما شفناش حتى في الفار لكن ونرجعوا بونتو نادي صفاقسي، touche لينا احنا، زفرها اليوم هما فيها faute. سمير، يلا باش نحكيو على المباراة فنية، لأنه كما تعرفوا الناس الكل المباراة توقفت. توضيح حتى من بعد باش نعطيو الترتيب راهو نتاع البطولة. المباراة اللي تتوقف ما يتمش اعتمادها رسميا في الترتيب اللي باش نعطيوه من بعد، لكن رغم هذا نحكيو على المباراة فنيا وانتصار النادي الصفاقسي. سمير. مهم، ثلاثة نقاط مهم، لكن فما سؤال. الجمعة الأخرى نادي الرياضي الصفاقسي ربح مستقبل قابس بصعوبة وكان فما كلام على الصيام ومدى تأثير الصيام وتأثرنا برشا. بعد 6 أيام بقدرة قادر النادي الرياضي الصفاقسي قدم عطاء ممتاز جدا في الصيام وفي سخانة أكثر من الجمعة الأخرى. باش تفسر هذه على المستوى الكروي؟ النادي الرياضي الصفاقسي كل ما يلقى فريق منافس متكتل في الدفاع يلقى صعوبات. هذه الكلام لازم نقولوه باش محمد الكوكي والخيال اللي معاه يلقاو الحلول البديله في مباريات اخرى. كل ما تلقى فريق متكتل دفاعيا ال CSS تلقى صعوبات. هذا كلام. علاش اليوم النادي الرياضي الصفاقسي قدم مردود ممتاز؟ لانه لقى فريق قدامه يلعب الكره وماشي للهجوم. محمد الكوكي اختار الطريقه المعتاده نتاعو، ثلاثه في l'axe، ثلاثه في l'axe، لكن. بتغيير نوعا ما نظرا لغياب معلول، وهو غياب كبير ومؤثر، فبكار يمشي على اليسار وحمزة المثلوثي واللي هو troisième axial à gauche. à gauche. في فترة من الفترات نادر من الماتش، خاصة في ال deuxième mi-temps، قلت محمد الكوكي مش يبدل، يستغنى على مدافع، لانه كي يبدا عندي انا حبشيه وعندي مونديكو اللي لازم نتكلموا عليه، المدافع هذايا ممتاز جدا، عمل لقطتين في الماتش نتاع معلميه، منهم هجمة للمستير، عمل خطوة لقدام خلى الناس كل في ال hors-jeu. انا كان معايا في اتحاد العاصمة الموسم. ممتاز جدا، لاعب بالنسبة لي مكسب كبير لل CSS. ينجم يلعب مع حبشيه ومونديكو، بكار وريان على اليمين، تولي تلعب défense à quatre. لكن قبل ما ربما يفكر محمد في الشيء هذا صار تغيير، دخل جادياغا ودخل بن محمد على اليسار، تغيير في دقيقة 60، ثم تغيير اخر في دقيقة 70، ياسين العمري واوكبيلي دخلوا من غاديك، فالمستير ولا تلعب في الهجوم، وبالتالي محمد يقول لك لا كوكي، وله الحق في ذلك، انه يلزمني نحافظ على الدفاع نتاعي والتوازن نتاعي. CSS لعب بذكاء برشا وخلى المستير في بعض الاحيان يتقدم باش يلعب هاك ال transition اللي حاجته بها، وهذيك قوة النادي الرياضي الصفاقسي. CSS لعبت ماتش كبير ممتاز ذكي جدا، خاصة les deux couloirs نتاعو، ريان هنا الدربالي كان ممتاز جدا على مستوى الهجومي. الترابلسي نوعا ما بعد الاصابة ماهوش، لكن ديما مؤثر. و CSS لعب بذكاء وعرف كيفاش يقتنص الثلاثة نقاط المستحقه. في المقابل ما نجموش نلوموا على الاتحاد المونستيري، sincèrement نتكلموا بكل صراحه، وقت اللي يغيبوا عليك ولا تبيع زوز افضل ملاعبيه في البطولة التونسيه، واحد يمشي للنادي الافريقي ويلعب titulaire وواحد يمشي للترجي التونسي يلعب titulaire، ما تنجمش تعوضهم بالقانوني والشيء الجبالي. ملاعبيه عندهم امكانيات لكن يلزمهم برشا وقت باش ينجموا يندمجوا. راجع من اصابه déjà. يندمجوا في المجموعه. ما يلزمش جمهور المستير ياخذ الفكرة هذيك انه في كل ماتش، لا، انت قاعدة لانه الاتحاد المنستيري عنده ايضا مشكل اخر سمير، الاتحاد المنستيري فين يقبل الهدف الافتتاحي في المباراة ما يعرفش يرجع، رجع مرة واحدة واربع مرات يتعادل، 4 مرات ينهزم. معناتها وقت اللي يقبل الهدف الاول ما فماش القوة نتاع الشخصية نتاع الفريق باش يرجع وينتصر في المباراه. حتى طارق الجرايه في اخر الماتش في 60 دقيقة ولا لاعب اثنين في الهجوم، فخر الدين مع جادياغا، ولا يلعب الكل في الكل، وحاول انه يوصل وقلق راهو، ولكن ولات فما فراغات في الدفاع نتاعو واستغلها استغلال ممتاز محمد الكوكي وال CSS، وعرفوا كيفاش يخرجوا من الماتش. grosso modo الماتش في ال deuxième mi-temps ممتاز، راهو كان باهي، فيه rythme وفيه لعب رغم الصيام ورغم الواحد، لكن فما rythme وفما لعب. علاش؟ لانه فما terrain ممتاز جدا وفما زوز فرق حبوا يلعبوا الكره. في ال deuxième mi-temps رينا كره ممتازة من زوز فرق. برافو للنادي الصفاقسي الانتصار نتاعو، ولكن نقاط أوفر. حول الاتحاد الرياضي المونستيري وكيفية معناها خروج جايين وجايين باش نحكيو على اللي صار في اخر المباراه، جايين بعد شويه. وليد، حبيت عندك اضافه بسرعة سريعه؟ بسرعه. عندنا مراد بن حمزة باش تدخل معنا بالهاتف باش يجاوب على الكلام اللي قلناه في خصوص التحكيم، مستحق التحكيم في اول حصه. شوف، بصراحة les remarques كنت نقولهم سمير عرج عليهم، لكن نحب نقول اللي المستير بالحق ضعفت معناتها ك équipe من الفترة اللي كانت وقتها تلعب في ال tour préliminaire نتاع ال Champions League، كانت l'équipe موجودة plus ou moins. من بعد كي واصلت خرجوا معناها كما قال سمير ركاز اللي جاوا ما همش حاضرين بالكدا، معناها باش تلعب وتفارع بثلاثة اربعة لاعبين. الشيخاوي معناها عنده ولات توا مشكلة la tête ailleurs، قاعد يخمم، عنده des offres وكذا. قعد دياني في الوسط، شيء جبالي زاد معناها il manque de rythme. القدام بن يوسف 35 قاعد يحاول وقاعد معناها مرات performant مرات يلقى مشاكل، معناها مش ذنب مدرب هذه الحقيقه. اليوم كان الماتش équilibré، المستير malgré النقص قاعدة تمشي وقاعدة تهاجم كما قال لك سمير وتحب تلعب الهجوم وترجع في المقابلات، لكن بال effectif الموجود ما تنجمش تعمل حاجات كبيرة بصراحه. واضح. يلا ناخذ نمشيو للي صار في نهاية مباراة اتحاد المنستير. تو يجاوبنا مراد على قداش يتكلف الموسم تقريبا من ناحية التحكيم. نمشيو للي صار في نهاية مباراة الاتحاد المنستيري والنادي الصفاقسي. كما نعرفوا الناس الكل المباراة توقفت قبل نهايتها. هذا الاجواء تاع نهاية مباراة الاتحاد المنستيري والنادي الصفاقسي مع اميمة مليح وزياد بوزيد. ولا نبي حتى ولا نبي حتى. 5 دقائق كملت هكا نصنع في الماتش. قداش مازال فما؟ شو؟ مازال قدام مرة تصير خرج الجمهور تكمل اللعب، فما ماتشات وقفوا. Attention, attention, دخل اللعب. يا واجدي، كيف تشد براسك؟ كيف تشد براسك؟ S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. خرجوهم، عملوا محاولة. هو بعد ال 15 minutes يحاول يلعب عامل محاولة بعد 15 minutes. باهي باهي مليح، يرجع. هاي بعد ال 15 minutes عامل محاولة. Commissaire de match, سمع النادي. ولا commissaire دي النظر. ما عنديش تعليمات. صح على التفسير. حطوهم انا سي خالد. سي خالد لحظة، شكون؟ انا ناخذ décision مش s'il vous plaît، يرحم والديك، عندنا قانون نطبقوه. طبقوه. عندنا وقت نكملوه للاخر نطبقوه. يرحم والديك. الله يبارك. يا جمعية. سي صاحبي، يا سي صاحبي. Deux coordinateurs, s'il vous plaît. La décision. هذا الخامس هدف اللي نسجلوه، ما نحكيوش على الهدف الاول اللي سجله شيخاوي، نجم يكون فيه تسلل نجم يكون لا، mais الهدف الثاني اللي سجله ياسين العمري هدف ما فيه حتى شيء، كره عادية، contact عادي، ما فهمتش يحبوا يرضيوا جمعيات اخرين على حسابنا، يحبوا يعملوا classement موجه. بصراحة شكون شي يرجع لك حقك انت كي ترى رده فعل نتاع جماهير، يعني نعذر الجمهور بصراحة، كان ينجم يصير في اي استاد الشيء هذا، كي تتالي الاخطاء التحكيميه سواء عن قصد ولا عن غير قصد. بصراحة ياسر يعني وصلت نبات، قلت لك حكام الساحة يعطيك حقك في ال terrain، malheureusement بعد في لقطة نتاع VAR، tout dépend اللقطة كيفاش ياخوها، زاوية عكسية، ralenti، كره ما نعرفش كيفاش يمدوها، malheureusement تلغى هذا الهدف الخامس اللي تلغى لفايدتنا. ضربه جزاء كيف كيف تاكوردات وبعد تنحت بالفار. بصراحة برشا ظلم، برشا ظلم، ما فهمناش احنا وين باش نكملوا بالكرة نتاعنا. صور والله مؤسفة قاعدين والموسيقى اللي تبعت فيها، بارك الله فيه، الموسيقى حزينة وكل شيء حزين. صور مؤسفة. محمد علي الهداجي اختار. بارك الله فيك يا محمد علي، والله محمد علي الهداجي. ما صور كيما هذوما شو موسيقى نجم نحطوا معاه، والله العظيم شيء. والكابتن توا اش قال الكابتن؟ قال لك الصور كيما هذه باش تدور العالم الكل يا رسول الله. صحيح تدور العالم. لا غالب ان شاء الله ما عادوش، قعدنا كل جمعه نقول ان شاء الله ما عادوش، والله وللاسف قاعدة تتعاود. على كل حال موجود معنا.